يهمنا في هذه المناسبة أن نتقدم ببعض البيانات أو المعطيات متعلقة أساسا بواقع الحزب منذ نشأته اليوم، ثم الوضع السياسي العام، الحراك التي تشبه البلاد وموقع الحزب ضمن هذا الحراك، ثم نقطة ثالثة حول استعدادات الحزب لإحياء أربعينية الشهيد المناضل محمد إبراهيم. في الواقع نعرف الإعلاميين يعني ما تعنيهمش كثيرا الرجوع إلى الماضي البعيد نسبيا، ولكن اسمحوا لي أن أعرج على ظروف النشأة لأنها كانت حقيقة تستحق أن تروى بإيجاز شديد. يشكل التيار الشعبي لم يكن وليدة اللحظة، بل هو يعني إفراز لتجربة امتدت منذ السبعينات عاش فيها مناضلو الحركة القومية والناصرية في تونس بحلوها ومرها، تفرقت بهم السبل، تجمعوا من جديد في حزب واحد اسمه حركة الشعب، ولكن لم تكن هناك قاعدة صلبة لتجميع المناضلين حقيقة في إطار خط سياسي ورؤية سياسية واضحة. المفيد أننا اختلفنا وخرج فئة من الرجال آمنوا بأن الخط السياسي الذي تبنته هذه الحركة لم يعد يتلائم مع جوهر المشروع الناصري الذي نحن به. فقررنا يوم 7 جويلية بقيادة الشهيد البطل محمد إبراهيم أن نعلن على نشأة حالة جديدة يمكن أن تكون رافعة حقيقية مناهج سياسية للمشروع القومي والمشروع الناصري في تونس، ويمكن أن تكون قاعدة للمشروع الوطني الجامع كما أراده هو وكما كان يحلم به. قلت أن من المفارقات العجيبة أيضا أن الشهيد لم يعش سوى 18 يوما تقريبا مع هذا الحزب. يعني لكم أن تتخيلوا يعني الحزب يفقد أمينه العام في ظرف 18 يوما. نحن خلقنا من أزمة، خرجنا من أزمة تأسيس حالة جديدة، نفجع في أمين عام للحزب في غضون أسبوعين، أزمة ثانية، تدخل البلاد مباشرة في أزمة أخرى طاحنة لنعيش 3 أزمات كبرى تتجمع جميعا على كاهل مناضلي هذا الحزب. رغم الظروف ورغم الصعاب التي تكبدناها ورغم التحدي الكبير، فإن عزيمة الرجال والنساء في هذا الحزب قد استطاعوا أن يخرجوا من هذه المحنة وأن يعبروا مرة أخرى أنهم أوفياء للمشروع الذي استشهد من أجله الشهيد محمد إبراهيم. استطعنا في ظرف وجيز جدا أن نبني هياكلنا في الجهات أغلبها على الأقل، فروعنا المحلية وإدارتنا مركزية. وهذا الاجتماع هو الدليل على أن هناك عزيمة قوية وإرادة لا تلين لأن نكون أوفياء وأن نكون حملة الرسالة وأن نرفع الراية وألا نسقطها من أيدينا مثل ما علمنا رمزنا وزعيمنا محمد إبراهيم. هذا باختصار أن الحزب في وضع أكثر مما كنا نتصور، يعني في وضع أكثر من جيد، أكثر مما كنا نتصور مقارنة بالمحنة التي مرت بنا. أننا في وضعية نعتبر قد تجاوزنا مناطق الصعوبة واندمجنا في الحراك الشعبي والسياسي الذي شهدته البلاد وتشهده البلاد، وكنا رقما فاعلا فيه في إطار أنها العلاقة مع شركائنا في جبهة الأنقاض أو أصدقائنا ورفاقنا في الجبهة الشعبية. كنا فاعلين باستمرار. وهنا أتطرق إلى موضوع
مساهمة التيار الشعبي في الحراك السياسي الدائر حاليا. تعلمون أن هذا الحراك هو جاء نتيجة دماء محمد إبراهيمي، ودماء محمد إبراهيمي هي التي روت هذا الحراك الذي تعيشه تونس اليوم، والذي نأمل أن يفضي إلى نتائج تقطع مع التجربة المريرة التي عاشتها تونس. يوم 25 جويلية لحظة اغتيال الشهيد، التيار الشعبي أصدر أو بعد لحظات أصدر بيانا عبر فيه عن موقفه من الوضع العام، وقدم يعني رؤية لبقية القوى الأخرى التي نسجت على منوالها. وكان أول حزب سياسي يدعو في موقفه وفي بيانه هذا إلى ضرورة حل منظومة 23 أكتوبر، بمعنى آخر المجلس الوطني التأسيسي وجميع السلطات التي انبثقت عن هذا المجلس، بما فيها رئاسة الحكومة ورئاسة الجمهورية وكل المؤسسات المترتبة عن هذه المنظومة أو هذا النسق. وهو هذا كان يردده الشهيد باستمرار بشكل آخر قبل وفاته، واستشهاده يقول أن الحل لابد أن يكون خارج سياق 23 أكتوبر. لا يستطيع طبعا دبلوماسيا أن يصرح ويقول في تلك الظروف أنه لابد من إسقاط منظومة 23 أكتوبر، ولكنه أمام استفحال الأزمة في تونس كان رأيه يعني سابق لتلك المرحلة برؤيته معناها الاستشرافية. يقول دائما وهذا موثق أن الحل ينبغي أن يتم من خارج منظومة 23 أكتوبر. احنا في ذلك اليوم أصدرنا البيان وقلنا وجب على كل المناضلين والقوى الوطنية والتقدمية في تونس أن تحسم أمرها وأن تتولى إسقاط هذه المنظومة، وأن تتولى أساساً إسقاط المجلس الوطني التأسيسي كأصل للسلطات، وأن يتم بالضرورة إسقاط المؤسسات المترتبة عنه بما فيها رئاسة الجمهورية ورئاسة الحكومة. وكان موقف هذا صارم وحاسم. في المساء في نفس اليوم 25 جويلية التقينا مع أصدقائنا ورفاقنا في إطار الجبهة الشعبية. عقدنا أول اجتماع مباشرة يعني لتقييم الوضع، ثم أصدرنا بيان تقريبا تضمن نفس المضمون. التقت بنا قوى أخرى سياسية ومدنية في نطاق ما يعرف بالائتلاف السياسي والمدني الجامع في ذلك اليوم، وهو نفس الائتلاف الذي تجمع يوم 6 فبراير يوم اغتيال الشهيد شكري بالعيد. لكن الفرق بين اللحظتين أن في تلك اللحظة يوم 6 فبراير لم يكن معناها الموقف أو الرؤية معناها فيها من النضج ما يكفي لتلك القوى أن تأخذ موقف حاسم ضد معناها الحزب الحاكم وضد المنظومة القائمة حاليا. لكن في ذلك اليوم في إطار هذا التجمع معناها القوى المدنية والسياسية، يعني الاتحاد من أجل تونس، الجبهة الشعبية، الاتحاد من أجل تونس، نقول الاتحاد من أجل تونس يعني جميع المكونات اللي فيه، الجبهة الشعبية، وتقريبا 35 أو 40 على ما أذكر، هذا موجود في البيان التأسيسي، منظمة أو جمعية، منها معناها شبكة دستورنا، ومنها معناها بيتي، ومنها معناها تونسنا، وهذه كلها منظمات كبيرة معناها عندها نفوذ أكثر أحيانا حتى من الأحزاب. كلها التقت في ذلك اليوم وتم التداول في الوضع وتم إصدار بيان أكد نفس النقاط، تقريبا تضمن 7 نقاط. من أهم النقاط اللي فيه هي أن يتم معناها ضرورة حل المجلس الوطني التأسيسي والسلطات المترتبة عنه، وحتى الدعوة إلى العصيان المدني. هذا كان ضمن البيان الأول الذي أصدرته جبهة الأنقاذ، والتي شكلت بموجب ذلك البيان. البيان هذاك يعتبر إذن بيان تأسيسي لجبهة الأنقاذ، ويعتبر كأنه خارطة الطريق. ونرجع له هذا البيان هذا لأنه مهم تاريخيا جدا، موجود على الإنترنت تلقوه. البيان هذا معناها في اللحظة هذه بين قوسين يعني في صورة فشل الحوار كان نسبق شوي الأحداث، والحوار لا محالة فاشل. أنا في اعتقادي ليس هناك حوار، لأن هذه مجموعة لا تهم إلا بذاتها. يعني هو الجواب على ما العمل. ما العمل إذا كان مهلك يوم الأحد لم تؤدي إلى النتيجة. هو البيان هذاك هو الجواب، لأن هذاك فيه خارطة طريق للعمل ضد هذه المنظومة ولإسقاطها. نرجع إلى ما تلا ذلك منها من حراك في إطار جبهة الأنقاذ وفي إطار الجبهة الشعبية، وفي إطار منها اعتصام باردو والحملات التي نظمت في ضوء ذلك الاعتصام، وحملة أرحل وأسبوع الرحيل، ثم منها يوم
6 أوت و13 أوت و24 أوت. تلك كلها كانت محطات حقيقة معناها محطات نضالية، لكن الجميع يعني يصطدم دائما بعناد ومكابرة هذه الفئة والتي لا هم لها إلا تأبيد بقائها في السلطة ويعني تأجيل المرور أو إنهاء هذه المرحلة الانتقالية بغرض مزيد من السيطرة كما نقول ديما على مفاصل الدولة، على مفاصل الإدارة، على القطاع، على الإعلام، على التركية، على التنشيط. أما لا توجد انتخابات أصلا، وبالصفة احتياطية حتى كانت أجرت هذه الانتخابات تجرى في ظروف المناخ الانتخابي والبيئة الانتخابية فيها لصالح هذه الفئة باش تكون هي 99% والناس ديما تصفر في عصر، وهذا هو الهدف الرئيسي. إذا بالنسبة لها كما دائما نقول أن الديمقراطية هذه راهي كيعود أكيد ما يشعلها مرة واحدة ولا بالنسبة لها جدام ما تستعملش مرة ثانية، وصلوا بها هم السلطة وطيح السلطة وراهم ما نجمش